إن جامعتنا الحبيبة لترفل في حلة النور والسرور بورودكم المسعود. أبشر فإنما أنت بين أهلك ومن أحبك في الله. مرحبا برمز الإبداع والتميز في عالم المقامات. أهلا بفارس القراء ومحرك القلوب بتلاوته الندية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاء النخاع إلى جذع النخل
افتح عليك يا مولانا، افتح عليك يا مولانا، ما شاء الله، اللهم زيدك. بسم الله الرحمن الرحيم. أما يا رب الله. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. أيوة مولانا، ما شاء الله. الله يكرمك. مشاعر المساعي، مشاعر يا حبيبنا والفلاحين والملايين يا طاري العالم مستوى عالم ما شاء الله. فلا
قد جعل ربك تحتك سريا قد جعل ربك تحتك سريا جميل. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا ما شاء الله، تلاوة مفسرة، ما شاء الله. فكلي واشربي وقري عينا ما شاء الله. طيب طيب. بيش كم وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا. الله أكبر، تكبير. ما شاء الله يا قاضي العالم، يا ابن عصر، تفتخر بك أرض الأنبياء والمرسلين. ما شاء الله. فكلي واشربي وقري عينا. ممتاز، مميز مولانا. الله أكبر، مميز. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا. من شاور هذا الزمان. بارك الله فيكم، الله يغنيكم. ما شاء الله. نعم نعم. فإما ترين من البشر أحدا فقولي فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا فلن أكلم اليوم إنسيا. الله الله، سيدنا مولانا. الله. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون.
يا ملك المقامات ما شاء الله أثبتت قلوب المستمعين. والله هذه ذكريات وتعتزها الطعم ما شاء الله مبارك. فأتت به قومها تحمله فأتت به قومها تحمله كأنك تحضر مع المستمعين لقراءة كلام الله سبحانه ما شاء الله. انت مجموع نغمات قراء مصر، مجموع نغمات قراء مصر ما شاء الله. انت النجم الدامع يتلألأ في سماع القراءات، شمس طازجة على رؤوس القراء ما شاء الله ما شاء الله. الله يبارك فيك. وجعل
ليست عندنا حروف وكلمات. الله على مدح هذه النغمات والقراءات، ما شاء الله. صلى عليه ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد. سبحانك، ما أحسن هذا الوصف، ما شاء الله. سبحانه. أيوة سبحانك يا رب. سبحانه. سبحانه. قول الحق الذي يمترون ما كان لله أن يتخذ ما شاء الله. والله العظيم تمام، الوصل والوصل تمام، ما شاء الله، ممتاز. جزاكم الله، جزاكم الله خير، ما شاء الله. سبحانه
وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم هذا صراط مستقيم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم لم نستمع مباشرة الشيخ عبد الباسط رحمه الله مباشرة، ولكن الآن سمعنا من فضلك الشيخ ما شاء الله ما شاء الله. ولسوف يعطيك ربك فترضى. صدق
الله العظيم. نشكركم على هذه التلاوة العطرة المطربة الندية، كانت مفسرة حرفا حرفا. بارك الله فيكم وكلل جهودكم وتقبل منكم ومنا. محترम हाज़रीन, अब हम नताइज का ऐलान करते हैं। चुनांचे मतने शातिया के हिफ्ज़ में अव्वल नंबर से कामयाब हो रहे हैं मौलवी इलियासीन मेवात।